حياك الله. سبحانك يا رب. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم ما شاء الله ما شاء الله. سبحانك يا رب. ما شاء الله. هذا كلام ربي، هذا كلام ربي. الله الله. وما ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. محمد سهيل صاحب زنداباد. ما شاء الله. بسم الله سبحان الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. الله أكبر. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. الله الله ما شاء الله. وتكون ما شاء الله. اقرأوا القرآن يا شيخ. ما شاء الله. أحسنت وأجملت يا شيخ. ما شاء الله. بارك الله.
وأما من خفت موازينه الله ما شاء الله. فأمه هاوية الله. وما أدراك ما هي الله ما شاء الله. بالله التكبير، بالله التكبير. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يا سلام ما شاء الله. بارك الله.